سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اليوم ان شاء الله ضمن سلسله شيوات مريم غادي نقدم لكم فطيره مالحه بالثوم والجبن، تجي زوينه بزاف على هذا الشكل. هذا شكل حلزوني. هذا العجين هذا تيجي زوين بزاف، وان شاء الله في اخر الحلقه كيف ما عودتكم غادي نعطيكم نصائح باش تصدق لكم هذه الفطيره هذه، وغنقول لكم ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك ما تنساوش تزوروا الصفحه اللي في الفيسبوك اللي هي شيوات مريم، ودخلوا الرابط اللي اسفل الفيديو اللي فيه جميع الوصفات مكتوبه. ودابا نمروا لطريقه التحضير والمقادير. غادي نبداو بمقادير العجين. غادي نحتاجو فيهم 300 غرام الدقيق الفورص، غادي نحتاجو الملحه معلقه صغيره، واحد راس معلقه تاع الخميره الكيماويه، الخميره الحمراء. غادي نحتاجو الخميره معجونه اولا حبيبات. غادي نحتاجو المعلقه تاع الخل، عندي هنايا 2 معالق تاع الحليب غبره، وعندي هنايا نص كاس تاع الزيت النباتيه العاديه. صافي هادو هما مقادير العجين. دابا غادي نرملو هاد العجين هذا وغادي نجمعوه بالماء دافي. صافي غادي نبداو نجمعوه بالماء دافي وندلكوه مزيان ونغطوه بلاستيكه ونخليوه يرتاح. من بعد ما خلينا العجين واحد نص ساعه ارتاح، دابا غادي ندوزو غادي نوريكم الحشوه بعدا. عندي هنايا الثوم اللي تنصفيوه مزيان من الزيت، نستعمل هاد الثوم. غادي نحاولوا نحيدو منه الزيت اللي فيه. عندي هنايا 2 فرماجات مثلثين زائد 100 غرام تقريبا تاع الجبن جبلي، يا اما تشريوه يا اما تصايبوه في الدار. وراه قلت وصفات بزاف باش تحضر الجبن في المنزل. عندي هنايا 2 معالق كبار تاع المعدنوس مقطع رقيق. صافي هذه هي الحشوه. غادي نخلطوا هاد العناصر هادي مع بعضياتها. وهنايا عندي باش غادي ندهنوا العجين بعد ما نصايبوه، عندي هنايا صفر بيضه وشويه تاع صلصه السوجه. الا ما عندكمش صلصه السوجه ممكن ديروا قطرات من الخل اولا قطرات الحليب. هنايا غادي ناخذ العجين وغادي نطلقو بالثلاج على شكل مستطيل. صافي هنايا بعد ما طلقت هذاك العجين مزيان بالثلاج، ودائما ترشوا بالدقيق باش ما يلصقش لنا العجين. غادي نحاول نصايبو على شكل مستطيل، ويكون هذا العجين هذا نحاولوا نصايبوه رقيق ما يكونش غليظ. ها نتوما تشوفوا السمك نتاعو. دابا غادي ناخذ الحشوه بعد ما خلطتها. هنا الحشوه عندي كي قلت لكم فيها 2 حكاك الثوم، انا درت له كوس، 100 غرام تاع الجبن، 2 معالق كبار المعدنوس، و2 فرماجات مثلثين. صافي غادي نبقى نحط الحشوه على هذا الشكل هذا. غادي نحاولوا نوزعوها باش تكون مقاده كامله. هاد الفطيره هادي سهله وزوينه اقتصاديه وضايعه تتوجد هكا بشكل تجي على شكل كبير.
تاع العائله، ماشي بحال هذوك الفرضيين تياخذوا الوقت باش يوجدوا. صافي غادي نقاد هاد الحشوه هادي وغادي نبقى نجمع في الفطيره. غادي نجمع على هاد الشكل هذا، نضغطو هنايا واحد شويه. صافي غادي ناخد الموس وغادي نبدا ندير الشرائط على هاد الشكل هذا. صافي غادي نبقى غادي حتى نكمل الفطيره كلها اللي عندي. ها هما بعد ما كملت الاشرطه اللي عندي، صافي دابا غادي نحلهم هكا باش يتفرزوا. تيجيو على هاد الشكل هذا. دابا غادي نبقى نلوي هاد الفطيره هكا حتى تجمع ليا كامله على هاد الاشرطه اللي عندنا هنايا على هاد الشكل هذا. دابا غادي نجيب هاد الجنب هذا وغادي نبقى نجمع على شكل حلزون. ما تضغطوش على العجينه باش ما تجيش معجنه وما طيبش. صافي تنخليو هذا الفراغ هذا حيت هي باقي اصلا غتخمر. صافي على هذا الشكل هذا تنحاولوا نخليو الفراغ ونجيو لهنا ونسدو باش ما تخرجش لنا هذيك الحشوه وندخلوها هكا. صافي تجي على هذا الشكل هذا. غادي ناخذها ونحطها في لاطه اللي مدهونه من الزبده بالزبده وغادي نخليها تخمر واحد شويه ونرجعوا ان شاء الله نكملوا التحضير تاع الوصفه. بعد ما اختمرت الفطيره تاعتنا غادي ناخذها ندهنوها باصفر البيض كي قلت لكم اللي مخلط مع صلصه السوجه. وندخلوها للفران اللي مشعل من قبل من التحت حتى الطيب على عافيه مهيله. دائما الحاجه اللي بغيتوها تجيكم زوينه على عافيه تكون مهيله باش تاخذ حقها في الطياب ويدخل لها الطياب حتى للداخل، ما تبقاش معجنه من الداخل. صافي انا غادي نستمر هكا وندخلها الطيب الفران كي قلت لكم مشعل من قبل، ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي تاع الفطيره اللي وجدنا اليوم. تجي على هذا الشكل هذا، تجي زوينه بزاف. هذا العجين تيجي رائع في الفطائر. ممكن ديروا به هذا الشكل هذا ولا ديروا به الشكل اللي بغيتو نتوما، تاخذوه كاساس والحشوه تبقى اختياريه. انا زينتو بفرشه من الخس والطوماط سوريز وهنايا الزيتون كحل وريقه من المعدنوس. الزين تيبقى على حسب الاختيار تاعكم. ممكن تزينوه بالفرماج او لا عويدات فيهم الكاشر والفرماج ولا الخيار المخلل. الزين تيبقى على حسب الاختيار ديالكم. ندوزو دابا النصائح اللي قلت لكم. اول نصيحه في هاد الحلقه هذه هي العجين منين تعجنوه تخليوه يرتاح مده نص ساعه تقريبا حتى يضاعف الحجم تاعو. من بعد تاخذوه تطلقوه على شكل مستطيل. فاش تكونوا تطلقوه دائما رشوا بالفرص باش ما يلصقش لكم العجين فوق المكان اللي تشتغلوا فيه. ثاني حاجه هو ترققوا العجين بزاف باش تجي الفطيره زوينه وما تجيش معجنه. وثالث حاجه هي ديك الخماره الحمراء هذاك راس معلقه تنفعها بزاف باش تجي هاد العجينه هادي مقرمشه وتجي زوينه بزاف ما تجيش معجنه. رابع حاجه هو عاوتاني منين تديروها في اللاطه مدهونه بالزبده ديروا هي فوقها شويه تاع الزبده وتخليوها تخمر حتى تخمر. عاد دهنوها بصفر البيض والصوجه اولا ما عندكمش الصوجه كي قلت لكم غير الخل. صافي وكل الفران مشعول من قبل
وبدا تنقصوا العافيه وتدخلوا الفطيره باش تاخذ حقها من الطياب وما تحمرش دغيا وتكون معجنه من الداخل حتى تطيب من التحت وتتشعلوا عليها الفوق تكمل الطياب نتاعها. كانوا هادو هما النصائح تاع اليوم، تنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. وكان هذا هو الشكل تاع الفطيره اللي وجدنا اليوم على هذا الشكل هذا حلزوني. تنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الاحباب ديالكم باش تكبر القناه وتعم الفائده. ما تنسوش كذلك تصيفطوا لي في التعليق نتاعكم اش بغيتم الوصفات، واش تعجبكم الوصفات اللي تنقدم لكم، اشنو هما النصائح اللي عندكم حتى نتوما، وهكا باش نبقاو على اتصال مع بعضياتنا. ودابا غادي نقول لكم بالصحه والراحه.